كنبدا معكم هاد لا فيديو من الليل. ها راجلي مسكين ماتش هاد الوقيته في الليل وباقي كيوجد لي كوموند ديال الناس. هذا ما ورد جيترو ديال ما ورد سميتها الحسوه البلديه ولا الحلال البلديه ولا البلبوله شنو كتسموها. هنايا نكتبش عليكم هنا القريعات هنا الزيوت مخلطين. سي كوا سا شيري؟ سي سي البوتي دي زويل سي كوا سا ici c'est quoi? Non, ça c'est des petites des machins pour les chantiers. OK, OK. Attends, on va regarder عندي في الطابله قال كيدير زيت العود كيعمر كيجيب من الطوموبيل وكيعمر حيت كيوجد لي كوموند هنايا سينا وجد فكادير ما يدخلش للدار. عملوا الزيتون كل واحد شنو باغي يذوق. الزيتون زيت العود كل واحد شنو باغي مسكين يذوق. كنجد هاد الزعتر هو باقي كيجيبو كيوجد انا عاجي تصور الزعتر كي اونبالي. نيزيتي با البنات اللي محتاجه لي كوموند اي بلاصه في المغرب اي بلاصه في انحاء جميع انحاء العالم البنات. لو ترونسبور On a le miel de romarin, miel de fenouil, miel de chardon. D'abord, attends, je l'explique en arabe. Il y a un nouveau produit de l'eau d'abord. Il y a le sel de l'yazir. Porte-le avec toi, porte-le, sinon je vais pleurer. Le sel de l'yazir, le sel de l'yazir, romarin. L'avant, t'as dit Diel l'khzama, le sel de l'khzama, oui. فنوي دا لي هو ديال داك البسباس العسل ديال البسباس اي كوا انكور شاردون شاردون سي كوا شاردون شاردون سي شاردون سي لي فلور كوم سا ديبي الوغ سي الكوتون وداك الورقه داك حنا كنسموها ديال القطن قول لكم العسل ديال القطن ديال الورده ورده القطن اييه كوا انكور. Qu'est-ce qu'on a encore comme nouveau produit? Il y a qui est jadid al bnat, qui est jadid. Afin que d'entrer, qu'on s'est fait comme la liste, on te voit. Il y a quelque chose à faire. Gommage, gommage, argan au charbon. Qui est gommage dial argan bleu fâcher, charbon ou argan. Voilà. Qui est des nouveaux produits al bnat? Quinoa rouge. Qui est le quinoa rouge? Qui est le quinoa jaune? Le quinoa blanc, quinoa jaune. Qui est le quinoa? Je vous dis comme bzaf dial raisin. Qui est bzaf dial les produits de rouge dial. N'hésitez pas à le mettre à la livraison partout dans le monde. يعني في جميع انحاء العالم كاين ترونسبور. ما تدوهاش دوك الناس كيقول لكم راه ما كاينش ترونسبور. الترونسبور البنات كاين partout. حنا كنليفغيو وكيوصلوا لي كوموند ديال الناس. اوكي صافي partout البنات. سواء كنصيفطوا باغ افيون ولا باغ ترونسبورتور ولا On livre partout dans le monde. اوكي okay. يلا هذا هو غنمشيو نتعشاو وغنعسو باش نبدا معكم الفلوق ان شاء الله غدا. المهم النمره تاع التليفون راه كنحطها لكم في صندوق الوصف البنات. وبالنسبه للناس اللي محتاجين لي كانابي ولي طابل والزرايبيات وهذاك الشيء توت لي ديكوراسيون البنات راه كنحط لكم حتى الانستغرام ديالو صندوق الوصف. نيزيتي با تدخلوا عنده راه كل حاجه بوحدها صافي. المهم في نفس النمره. صباح الخير صباح النور كي دايرين لاباس عليكم بخير راكم صحه صفات ايد المدرسه صباح بيلي اجي لهنا صفات ايد المدرسه ورجع غادي للخدمه دابا راه 7 ديال الصباح ايد مشى للمدرسه وعطر سحوري وهذا الرجل دابا غادي هو يوصل لي كوموند وانا في حقا ما جانيش نعاس فقط انا اصلا فطرت اياد يعني ما بقاش جاني نعاس بقيت فايقه وصل ايليا اللي باقي ناعس خصني ندير شي الحوايج قبل ما يفيق إليان. كاين البرد كيسكي
explique. Non, viens ici, explique. Non. Qu'est-ce que j'en fais? Je ne crois pas, je ne sais même pas qui. Mais je ne sais même pas que c'était les deux, bon sang. حضرتوا لي هانيش. اه فات البارح كان عيد الميلاد ديال راجلي وانا ما قلتليش بويا زاني بيغسيغ ما حشيتهاش ليه. انا ما فراسيش واش البارح لو 12، انا اصلا عايشه بدون ساعه بدون وقت. كنعرف الساعه عيد ديك الوقيته ديال الصباح فاش كيمشي المدرسه، كنعرف الوقيته في ديك الساعه فاش كيجي المدرسه. ما كنشوفش الساعه، ما كنشوفش اخبار، انا عايشه بلا اخبار بلا ساعه. نمشي عليكم ما فيا ما يستريس راسي ويعذب راسي من دوك الناس اللي كان اللي نقدر انفلونسا بالاخبار الخايبه. ايوا ما عرفتش راجلي عنده لو 12، عنده هو لو 12 يعني البارح 12 في الشهر كيكون عنده عيد الميلاد، وانا نسيت. ما نكتبش عليكم ما فراسيش والله، لا ماشي تعب العاني. دابا كيقول لكم لي شنو يقول لي ولا شنو، والله ما عرفتش عيد الميلاد. ملي قفرتها غنعرف عارف كيفاش ندورها من جهتي. غنقول ليه ياك انت اصلا ما كتحتفلش بعيد الميلاد وما عندكش معاه، علاش غادي نعيطوا ليه؟ اجي نعيطوا انا نعيط ليه معاكم. شوف على الله حيت راه تقلق. Oh chérie, c'est joyeux anniversaire, c'est ton anniversaire aujourd'hui. 29. Désolée chérie, toujours désolée. C'est pas mon anniversaire. Hein? C'est pas mon anniversaire. Hier, désolée. Oh chérie, arrête, je veux pas que tu te fâches avec moi, mais vraiment, j'ai pas... C'est bon. Je te jure que tu le sais très bien que je vis le jour au jour. Je sais pas moi quel jour on est pour savoir. Je sais que c'est le 12, mais complètement, c'est parti dans ma tête. Complètement, c'est complet. Et c'est pour ça que tu fais la tête hier. C'est pas mais hier, dis-moi la vérité. Hier, tu fais la tête pour ça. J'ai pas fait la tête. C'est. Ah, si. C'est toi qui fais hier. Ah, si, tu l'as fait. Grave. Et vraiment, tu crois qu'on t'aime pas pour ton anniversaire, c'est tout? C'est pas grave, écoute, c'est pas grave, ne t'en fais pas, c'est pas grave. Je rigole avec toi, c'est pas grave. Pour ton anniversaire, tu crois qu'on t'aime pas quand... C'est pas grave. Il y en a qui ont pensé à moi, c'est pas grave. Bah, ils ont de la chance. Bah, non, c'est moi qui ai de la chance. Désolée, chérie, tu sais très bien, car arrête de me passer comme une méchante, mais tu sais très bien que moi je vis sans savoir l'heure, ni le ni le jour, ni... Ok, c'est bon. Tu sais très bien toujours, c'est toi qui va à la banque me dire voilà, c'est aujourd'hui, tout ça. C'est très bien. C'est bon. Et là, c'est bon. Non, je vais pas dormir, non. J'ai des choses à faire avant qu'il se réveille. Hein. Chérie, désolée, vraiment désolée. C'est bon. Yallah, bonne journée. C'est bon. C'est pour ça que t'étais énervée. Hein. Yallah. Hein? Tu es pas énervée, moi? Ouais. Tu vois, je suis énervée. Non? Non, je suis pas énervé. Non, t'étais pas énervé. C'est pourquoi tu m'as dit alors t'es parti. Hein? Exprès pour te faire chier un peu. Ah, ok. Ah ouais? Bah, désolé. Ok, c'est bon. Tu vas pas dire désolé 20 fois, c'est bon. Viens là. Allez. Bon anniversaire. Bon, non, t'inquiète pas aujourd'hui. Désolé. C'est pas mon anniversaire. Gros bisous. Allez, on t'aime fort. Bye. Bye. M'qallak wa khahek. M'qallak.
صدقني تبقى فيه الحال. اخي يقول لك ما بقاش فيه الحال، بقى فيه الحال ما عارفه. تعرفوا دابا اش خصني ندير؟ دابا خصني ندخل ندوش اول حاجه قبل ما يفيق ايليا، يعني محدو نعاس نخليه نعاس. دخلت تخيل ندير واحد الدوش ديال الزربه، حيت الا فاق هو ما نقدرش ندير الدوش. فين غنخليه؟ لمن غنخليه باش ندير الدوش؟ ما كاين حتى شي واحد، كاين غير انا وياه في الدار، وانا خاصني ندوش حيت حس ماشي حيت نبدل الحويجه. والله بندوش وخيفان، عرفتو داك كيبغي يدوش وخيفان. خفت ندخل الدوش ويفيق ودي غوات وداكشي، غنمشي ندير واحد الدوش ديال جوج دقائق، نغسل شعري نكب عليه الماء ونخرج. سي تو سكو جو في فيغ. قلب الحوايج اللي غادي نلبسني، لبست حاجه سخونه حيت كاين البرد، نموت ديال البرد. عرفتو اختكم اللي عرفتو شي واحد اللي كاين بوحدو في الدار شنو غايدير؟ كانت تما كنخلي ليها، كنخلي لما. ودابا ما قدرت لما نخلي، ما كاين لما نخلي دابا والو. كنت كنخلي لما الا غندوش راه واحد شويه غيفيق لي، كيفيق هو ديك. كاين ما نخليه، هي هادي ما كاين ما نخليه، هي ديالي انايا. نخليه لبيلي قبلو لي بيلي ندوش ونخلي الباب محلول باش نسمع ليه الا فاق. عرفتوا هذه ديال الدوش ونخلي الباب محلول؟ وحق الله العظيم دابا انا غندوش وغنخلي الباب محلول باش نسمعو الا فاق. غنسد عليه غير هاد الزاج وغندوش باش نسمعو الا فاق، سينو مايمكنش نسمعو الا فاق. يلا البنات خرجت دابا، يلا خرج. ولقيتو فايق وجلس بلاصتو، لقيتو فايق وجلس بلاصتو، ما تحرك. لقيتو فايق، لقيتو فايق وكيتحسس كيسمع كيقول فين هاد ماما؟ فين مشات ماما؟ فين كاينه؟ فين كاينه هاد ماما؟ فين كاينه؟ لقيتو فايق جالس في بلاصتو، أو باقي جالس فيه. يلاه بدلت حوايجي، لقيتو فايق أنا فاش خرجت. يلاه هاشي، يلاه هاشي، فيا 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 هاشي ماما، فيا فيا هاشي فيا سد الغام، فيا هاشي. بيلي شبيتي بيلي مع الصباح؟ قولي بونجور بيلي. بونجور بيلي، لبستك تقيشراتك باش الا مشيتي كاين البرد. واش تميتي شوسيات؟ واش تميتي شوسيات؟ واش تميتي شوسور اوسي؟ اي كوم سا تي با سور كيلي دو لا ميزون سول سول بيلي. شكون هذا بيلي؟ بونجور بيلي، بونجور بونجور. Bonjour Billy, vas-y, allez, mets celle-là aussi. Yeah, vas-y. Hello Billy. Coucou Billy. Ah, le bruit de la planète, le bruit, le bruit, le bruit. Yeah. دي لي كانابيل، ني كالا كانابيل، كالا كانابيل، كالا كالا. ما بغيتش طيح عليه، جو تو دي كالا. فيان
Yalla, viens, tu vas manger, viens. Viens, je donne manger comme ça, maman, il va ranger le drap, viens. Yalla, viens. Viens, allez, viens. Je donne manger, viens. Yalla, si, on va manger. Chouir, dis-le, viens, je te. Ah ouais. Goulon, bonjour, tatati. Bonjour. Oui. Bonjour. Non, non, yalla, yalla, on va faire, yalla. Viens, viens, je te donne la petite Julie, yalla. Parle, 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 viens ici. Tartine, galère, tartine. Douche là. Oh, mon Dieu, on a quand même douche. Quand on a quand même تنفس شوفوا كي خرج دايره في الدوش كنبغي نخلي الدوش غير يتنفس واحد شويه تاع هو دابا معاه الدوش كيمشي للطواليت معاهش تخليه باش يتنفس دابا كيمشي للطواليت يسدو هو بيت الخزين كيمشي ليا ليهم كيروب لهم انا على وجدت لي دابا فطورو ديجا فطورو كاين وجدوا ليهم فطرو دابا البنات اللي كيسولوني مره كيقول لي حيت شاركي معنا شنو كطيبي لولدك ولا شنو كتوكلي بحال دابا الفطور البنات طيبت ليه الشوفان مع الحليب ولا مع ولا مع الماء باش ما عجبك كديري عليه شويه ديال الحليب ديال البودره ديالو الا عنده الحليب ديال البودره ما عندوش كتخليها هكا كتزيد عليها شويه ديال الملحه وكتقطعت عليه بيانه بحال هكا وغادي ناكلو ليه غير الشوفان هذا البنات الشوفان الرقيق الشوفان داك الصغير الرقيق وطيبته ليه غادي يفطر به الغدا راه كيتغدى معنا عادي الفطور اللي كنوع ليه في الغدا كيتغدى بالخضره كاين الدجاج درنا هاد الحوت لا شي حاجه راه كياكل معنا فهمتوا دابا هذا الشوفان طيب مع شويه ديال الحليب وشويه ديال الماء طاب دغيا الرقيق دغيا كيطيب الغدا كيتعطل شويه واش قطعت فوق منه بنانة ولا نقطع الا ما عندكش البنانة قطع فوق منه التفاح كيجي واعر ها هي عم ديال حبيبي غزالي عمري عام عام عفا ماما اليوم في نورمال ها يلا هاك يلا كل بوحد يلا اسيتو هاك اسيتو هاك كيبغي ياكل بوحدو ما كيبغيش كان ناكل ولد لدينا كل كل دعم دعم عم عم ها هيا بنانا هيا بنان بنان علي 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 بنان علي عم كبيدة عم عم سخين عليه شويه سكون زوين سكون سكون زوين ها عم هو كيعجبو البنان والتفاح انا غنفطر خليك تلعب ياك وانا غادي نمشي نصبل الحوايج ياك ياك عم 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 يا جمل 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 عم انا ما خديتيهاش كلها خد معاها لبنان خد ياخد معاها لبنان ها اوبا ولكن بالحق راه ملي كيرضع معاها كنرضعو مع 6 ونص ديال الصباح اش كنعطيه رضع كنعطيه رضع صافي اصلا ما بقاش فيه حليب البنات بزاف قلت لكم ان فيت قلت لكم غادي نفطموا اهره فطمتوا البنات فاطمه بالنهار ما كنعطيهش بالنهار يرضع نهائيا ما كنعطي حتى قطره ديال الحليب بالنهار كنعطيه بالنهار الماكله وكنعطيه البزيحه ما بغيت قالت لي ماما ما تحيديهاش ليه بدقه وحده قالت لي لا حيدها ليه بدقه وحده مسكينه المهم بقى فيا قالت لي خليه يرضع بالليل فاش يبغي ينعس وترضعيه في الصباح ديك 6 ديال الصباح 6 ونص ما فاش ترضعيه صافي وخليه النهار ما تعطيه والو باش ياكل وداكشي اللي درت ليه فعلا كنرضعو في الليل الا بغى ينعس وكنرضعو في 6 ونص ديال الصباح 6 فاش كنفيق الاياب كنرضعو كنفيق الاياب وكياكل ليا في النهار كياكل ليا مزيان حيت ما كنرضعوش ها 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 عم عم يا جمال زينو شكون صغيور شكون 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 صغيور إليان والله جربوا هذه القضيه ما تفطموش من الحليب ما تفطموا من البزوله ديريكتوم عطيه دابا غير ما كنعطيش انا بالنهار نهائيا كنعطي حتى شي حاجه بالنهار نو نو توش با نو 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 لا بقيش ها
هاك يلا هاك فطر باش نبدل لك ليكوش هاك باش نبدلو ليكوش يلا هاك لا لا هاك غطيه tu vas tomber non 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 هذا غاكيد هذا الشيء غاكيد هاك او سي با او كوك وي وي كوك هاك واخا دابا شد يلا غير كل دابا كل باش نبدلو كل كل مونج سيت بلي علي مونج مونج يلا مونج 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 دابا ما غير ياكل الا نجد هذاك الشيء ها هو سيدي صافي يلا كل يلا كل كل هم هم انا انا ما كتزقاش والله ما كتزقى جود جود ها قال لك غير هزي حتى هو باش تبان لي الكاميرا زعما هاك هم حيد لي يدك حيد لي يدك معلتي حيد لي يدك الجاي عندي ها يلا شوف شوف قلت ليه ما تقيسنيش بيديك يلا بغى يقيسني هو شوفوا واش ماشي هذا دابا اش غديري مع هذا شوفوا ها هو الا بغى يقيسني يا حوي جي نقيني عطيني بدي قرا بوكو تي في سا اكسبري جو كوني تا منا تو تا منا تا ملا جو سيك تا ملا صافي وي جو سي اه مسح صافي يلا باش تاني يلا مسح ها يلا ارتاح صافي يلا ارتاح انا غطي هاك راه اللي بيتي ديالك غادي طيح شد برافو إنيان برافو برافو ندير لطاطاتي باي باي ندير لطاطاتي باي باي ندير لهم باي باي ندير باي باي في باي باي لطاطاتي في في باي باي وزي باي باي أيا الله أكبر تقولي فين هي السنطة راه ما عنديش سنطة جلاها ما عاد فين جلا السنطة ديالها والله ما عاد فين جلا السنطة ديالها من ندير ليه السنطة ما قدرتش نديرها ليه ربيت راه كنتي ما طنبي كيدير بغافو زعما على راسو بغافو حتى انا نطلع باي باي قالكم ما باي باي عقلتو عليها عقلتو عليها هذا عطاك النهار فين غادي فين تح تح كي تكتح جو مون فو موا سي طون بروبليم ها Tiens, mange. Mange, arrête de faire les bêtises, mange. Arrête les bêtises, mange. Voilà. Bravo. Bravo, ouais. Moucharib, moucharib, la moucharib. Mais la moucharib. Regardez. Ce qui s'arrête de côté, comme il y a. Hein? واش غريب فين هي السنطة فين درتي اوتامي لا سانتور اللي هو لا سانتور اللي هو لا سانتور لحد الان كنقلب على البانطوفه ديالي ما لقيتهاش مفقوده بانطوفتي جديده مفقوده فقدها ليا هذه ما عرفت فين دازت جلا ليا لحد الان فين ما كيجلى شي حاجه ما كنعرفش شنو كيديرها شد ها كوكو كيها كوكو الا جلا شي حاجه ولا لا لقيتوها برافو إليان برافو لا سوام بقعد بلاصتك وعد بلاصتك قديت وقف عطر تفق تغي فات ما تخدم وين كنت في برافو إليان هاو عم عم برافو عم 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 برافو عم مش ديك برافو لا عم عم يا ودي ليه هديك هاد الدري تشعرك تعسل شعرك ولصق عم
Ça fait. Ça fait super. Alors, c'est les hédiats, toi. Aujourd'hui, tu les écoches. وقتها دورتين إليان الصباحي بحال هكا نضل معاه زيد جاتي تاتو تاتو هاتا تاتي هاتا تاتي هاتا تاتي هاتا تاتي عمرتي راسك يلا جلس انا نجيب لك ليكوش جلس انا ليكوش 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 سي بون ليكوش بلاصتك هنا جاي عند ليكوش ليكوش بصون زي ليكوش ليكوش بصون زي ليكوش او با ما تهربش زي هنا ما تهربش ما تهربش ليه ما تهربش ما تهربش يا حبيبي ما تهربش صافي يلا صافي تيتس ان فات كنستعمل ليه هذا البنات كنستعمل ليه هاد بيو تالك هاد تالك بيو عرفتو راه كاين في لا فارماسي تالك بيو ان فات حيت لي تالك الاخرين يقدروا يديروا شي اليرجي ولا شي حاجه بحال هكا ديال ولاد الرزيلات ديال ولاد الرزيلات زوينين ديال من هاكي Ça appartient à qui ces pieds-là, ces jambes-là? Ça appartient à qui ces jambes-là? Dis-moi, ça appartient à qui? Dis-moi. Oh fou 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 fou. Oh fou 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 fou. Ça appartient à qui ces jambes-là? Ça appartient à qui ces jambes-là? Ça appartient à qui? Ça appartient à qui ces jambes-là? Et là, c'est bon. Et là, c'est bon. Et de l'écouse? Le mouche qui l'a regardé, il dit l'écouse d'abord. Ouais, tu es arrêté de l'ia. Les délia, la grosse commission. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est une fois qu'on a fait de l'homme l'une pour l'autre. Ça. M'autre à l'année, il y a un peu de l'homme. Il y a un peu de l'homme. Il y a un peu de l'homme. C'est bon, habibi, c'est bon. Hani. Hein? J'ai fini. J'ai fini, j'ai fait un peu de talc pour pas que tu tombes. Hop, hop, les deux, hop, hop, hop. C'est bon, finito, terminito. C'est bon, c'est fini. C'est fini, y a rien dedans, c'est vide, y a rien. Me fait wello. يمكن في والو هذا حيد كاع عمرتي يوم بالطلق اي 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 حباباتي كان هذا هو الروتين ديال ايليان ديال اليوم ديال الصباح في الحقيقه بقى كيلعب غير شويه بقى كيدور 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 كيلعب عطاتو شويه تاع التفاح كلاه ومن بعد من بعد ديتو نعس
تقريبا شي مع ديك 12 رجع نعس مع ديك 12 تقريبا رجع جاه النعاس ورجعته صافي. نقول لكم غويزو هذا الشيء بالنسبه للناس اللي كيقول لي حيا شاركي معنا الروتين ديال إليانا. هذا هو كانوا حوايج مسخره كنبدلهم لي كان محتاج الجوج راه كندوش ليه، مي الا ما كانش محتاج ولا شي حاجه بحال هكا راه كنخلي كرد لي غير حوايج الا كانوا نقيين فهمتوا. فسخته البرد هذا دابا يعني ما كندوش ليه بزاف صراحه في البرد حيت غادي غير يمرض ليا وديجا مريض فيه الروح شويه. يلا غويزو تهلاو فراسكم ان شاء الله. اقترحوا لي اقتراحاتكم البنات على راجلي شنو غادي ندير ليه، وهنا كنشوف التعليق ديالكم ان شاء الله.